في هاد ال mélange نحطو الصبغه 10.0 في ال bol، نزيدو لها ال BN بنفس الكميه، يعني لا شعرك طويل ديري علبه، شعرك قصير ديري نص نص. ال BN بنفس الكميه، نزيدو لها 11 11 تاع Morphose بنفس الكميه، نفس الكميه، كمية واحدة ثلاثه. نروح نخلطو الكل. l'oxydant 30 volumes نزيدو لها ونخلطو مليح الصباغه و l'oxydant. نروحو نقسمو الشعر الى اربعة اقسام، شوفوا التقسيم كي داير، وتبدو من تحت، تروحوا ديروا الاطراف اولا ومن بعد ديروا la racine من تبقى لكم 10 minutes ولا ربع ساعة على حساب الشوتور. وها هي اللون اللي خرج في الاخير. نتمنى يكون عجبكم ونتمنى تتفاعلوا في هذا الفيديو باش يطلع للمبتدئات جميعا. voilà، الى الملتقى ان شاء الله.